انا واحد الانسان اللي كنتسطع الموسيقى. بديت دي جي الايامات الاولانيه et j'adore ça، كنحماق على هاد الحرفة هذه. كون ما كنتيش منشط، شنو الحرفة اللي كنتي غادي دير؟ التعليم، والله الا بصح، وكنت باغي ندير prof d'anglais. محتاج الناس في التعليم، انا نكون مفروح مع التلاميذ ديالي. لا لا، باين. ما ستر الله، الله يرحم. الاعلام فيه الصداع بزاف، عييت بالصراعات الخاويه، عييت بالحسابات، donc كتخلع على الموجه شي اعتزال في الطريق ولا شي. والله الا كنفكر فيها. مازال صغير. لا صافي، بركه، سالينا. انا نبقى في التلفازه، نعاودوا نشوفوا عاوتاني، نجربوا شي تجربه اخرى. شوف، اللي عنده باب واحد اللي يسدوا عليه. شنو الحاجة اللي باغي تخيطها في المغرب؟ نخيط لشي وحدين في فمهم باش ما يبقاوش يهضروا بزاف. بنادم اللي كيهضر غير pour dire des conneries، خيط ليه فمو باش داكشي بالطريقه. هاي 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 هاي. الله يعطيك الصحه. الله يرضيك. هي دير معك subscribe باش يوصلك ديما الجديد.